السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. انا منى ودي قناتي. اول مره تشاهدي محتوايا وتشوفيه ويعجبك انزلي دوسي على زر الاشتراك اللي هو باللون الاحمر، فعال الجرس واختاري كلمه الكل علشان يوصلك مني كل الاشعارات. النهارده جايه وهعمل معاكي الحمام الكذاب. ايوه، هنعمل الحمام الكذاب مع بعضينا، بس هو مش كذاب، يعني شكله كده كل اللي يشوفه هيقول عليه ده حمام على طول. الاول نسمي الله ونصلي على رسول الله وندخل على الفيديو. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله. وهي دي بقى كل المكونات بتاعتنا. معايا كيلو من وركة الفراخ زي ما انتم شايفين كده يا جماعة، طبعا مخلية من العظم اهي زي ما انتم شايفينها. وانا طبعا اللي خلياها. ومعايا كبد وقوانص، ومعايا رز، ومعايا زبدة، ومعايا بصلاية كبيرة مفرومة، ومعانا التوابل بتاعتنا. طبعا التوابل عبارة عن توم باودر، بصل باودر، كاري، 7 بهارات، فلفل اسمر، كمون، كزبرة، جوز الطيب، حبهان. وكمان معايا مكعب ماجي، ومعايا كركم عشان خاطر الزفارة. كل البهارات اللي عندك هاتيها كده واشتغلي بيها، يعني اي بهارات عندك اشتغلي بيها. اهم حاجة تكاتك يا ست الكل، زي ما بيقولوا الطبخ نفس. تمام كده، يلا بقى بينا نطلع على البوتاجاز. معايا حلة، نزلت بمكعب الزبدة اللي معايا، ونزلت بنص البصلاية الكبيرة اللي هي المفرومة. تمام كده، وبشوح فيها كده في الزبدة. وهننزل بايه؟ هننزل بالكبد والقوانص على طول عليها. تمام كده يا بنات، هنفضل بقى نشوح فيها لغايه لما تنزل الميه اللي فيها وترجع تتشربها تاني، اهو زي ما انتم شايفين كده يا بنات. تمام كده، ما شاء الله شايفين. زي ما قلت لكم نزلت الميه بتاعتها ورجعت اتشربتها تاني، والماده الدهنيه هي اللي ظاهره معايا. تمام ما شاء الله. دلوقتي بقى هننزل بالرز بتاعنا وهنقلب بالشكل ده. هنفضل بقى نشوح الرز مع الكبد مع البصلايه كده، بحيث ان الرز بتاعي يتشرب من البصل اللي انا شوحته، وكمان ياخد طعم الكبد والقوانص كده، وكله يكون معايا ميكس واحد. هنقلب بالشكل ده اللي انتم شايفينه. يلا بناتي سنة اولى مطبخ، انتم فين؟ يلا تعالوا بسرعه يا جماعه عندهم منا. ميه سخنه معايا في الكتل هنزل عليه بيها. هنزل بقى بكل التوابل بتاعتنا اللي انتم شفتوها، هنزل بيها للرز وهنقلب بس كده. يا دوب هديله تقليبه، يعني يغلي غلوه كده يشرب الميه، وزي ما قلت لكم الميه ما هياش كتير. وهنطفي عليه. طبعا تحطي الحياء بتاعك، تظبطي الملح بتاعك. هجيب بقى نص البصلايه التاني وهتبل بيه الفراخ بتاعي بالشكل ده، اللي هي الاوراق الحمام الكداب بتاعنا يا بنات. هنتبله كده عشان يكون طبعا معايا ما فيهوش اي ريحه زفاره، ويكون طبعا طعمه جميل كده، وما يكونش في اي ريحه ما هياش كويسه. تمام. طبعا البصلايه دي انا متبلاها بالفلفل الاسمر، اهو زي ما انتم شايفين. تبلت كل الاوراق بتاعتي كده بالشكل ده قبل ما احشيها. ما شاء الله، من جوه ومن بره وكل حته فيها تبلتها كويس قوي. هنا بقى كان الرز معايا استوى، وكمان نزلته في الطبق كده وكان برد معايا. وهنحشي بقى الحمام بتاعنا الكداب اهو بالشكل اللي انتم شايفينه ده. نحشي حته الدبوس، وبعدين هنحشي اللي هي حته الركبه دي. وبنحشي كويس قوي عشان نطلع معايا يديني شكل الحمامه. فتحشيها كويس قوي كده زي ما انتم شايفين يا بنات. وبنلم كده بقى، بحشي وبلم الجلد كده من الناحيتين وبقفل عليها. ما شاء الله شايفين. سهلة جدا، ما فيهاش اي حاجة صعبة. ما شاء الله. هقفل عليه بالشكل اللي انتم شايفينه ده. شايفين يا بنات اهو. تسلم الايادي يا ام منى. هجيب بقى السريت شراب وهلف بيها الحمام بتاعي كده عشان خاطر ما يفكش مني. هضغط عليه انا وبلف تضغطي. تمام ما شاء الله. واقفل من الناحيتين كده من الجوانب. قفلت عليه كويس قوي بالشكل ده. لسه كمان هنجيب ورق ألمونيوم وهنلف عليه تاني. وده كان اول ورك معايا. ما شاء الله اللهم بارك. شايفين اخد معايا شكل الحمام على طول. ولسه بقى هتشوفوه لما يستوي. طبعا انتم شفتوه في اول الفيديو، طبعا الفيديو بيشرح نفسه زي ما انتم شايفين اهو. ما شاء الله. وصفة جميلة، عايزة اقولك ان طعمه جميل جدا جدا، والله جربوه. يعني حاجة جميلة جدا جدا. حشيت معاكي واحد وهحشي معاكي كمان واحد تاني للحبايب.
لبنات السنة الأولى مطبخ عشان خاطر يتعلموا الوصفة الجميلة دي ويعملوها. ومستنية الكومنتات بتاعتكم تعملوها تكتبولي طلعت معاكم ايه. اهو زي ما انتم شايفين تحشي بقى وتقفلي عليه كويس وتديله شكل الحمامة كده. اهم حاجة تقفلي عليه كويس وتلفيه بالاسترتش راب كويس عشان خاطر ما يفكش منك ويكون معاكي واخد شكل الحمامة ويكون معاكي مظبوط. شايفين اهو انا وبقفل عليه بديله شكل الحمامة معايا. شايفين يا بنات ما شاء الله. خلاص كده كنت لفيت الحمام بتاعه كله. كمان هقفل عليه كويس قوي بورق الفاين. في الوقت ده بقى معايا حلة على النار حطيت فيها مية ومعايا جزراية ومقطعاها ومعايا بصلاية مقطعاها ونزلت بيهم على المية اللي هي على النار اللي هي هنسلق فيها الحمام الكداب بتاعنا. وكمان نزلت عليهم بورق لوري. ممكن تحطيه في كيس حراري ويعني هو ليه كذا طريقة في التسوية. ممكن تحطيه في كيس حراري وتحطيه في الفرن. ممكن ترصيه زي ما هو كده في صينية وتدخليه الفرن هيستوي معاكي. اختاري اي طريقة تسوية ليكي تكون سهلة واعمليها. وممكن تسويه زي يوم منا كده. بعد ما قفلت عليه كله كده لفيته بورق الفاين. حطيته كده في الحلة وكمان نزلت عليه بالبهارات اللي هي فلفل اسمر وبهارات الفراخ وملح. عشان خاطر طبعا يشرب معايا من البهارات الجميلة ويكون معايا طعمه جميل. هنا بقى كان استوى معايا وخلاص هنخرجه من الشوربة. هطلعه معاكم وهتشوفوه معايا. مفيش اي واحدة فكت كله لان انا مقفلة عليه كويس اهو زي ما انتم شايفين. ما شاء الله طلع معايا كله متماسك وجميل اهو. هستنى بقى يبرد شوية وهنفكه مع بعضينا. اهو يا بنات زي ما انتم شايفين اخد معايا شكل الحمام ما شاء الله. هنا بقى كنت مجهزة معايا معلقتين من الصلصة معجون الصلصة. عليهم معلقة زيت عليهم معلقة خل وحط عليهم فلفل وحط عليهم حبة بهارات كده من عندك كده حلوين. وهدهن بيهم الحمام بتاعي ده اللي انتم شايفين الحمام الكداب ما شاء الله. اللهم بارك يا ربي واخد شكل الحمام على طول. شكله جميل جدا جدا اهو. بعد بقى ما دهنته لك اختيارين ممكن تدخليه تحت الشواية وممكن تحمريه زي يوم منا كده. في طاسة فيها قطعة زبدة تحمريه على البوتاجاز زي ما انت عايزة. المهم يكون معاكي شكله جميل بالشكل اللي انتم شايفينه ده علشان طبعا زي ما بقول لكم العين بتاكل قبل البق. فضروري جدا نهتم بتظبيط الشغل اكتر من الشغل نفسه. تمام كده يا بنات. هنا بقى كان خلاص اخد معايا اللون الجميل ده زي ما انتم شايفين. قدمته بالطريقة الشيك الجميلة دي. رشيت عليه بقدونس ما شاء الله. طبعا البقدونس يعني الحاجة الخضرة كده بتفتح النفس لوحديها. فزينته بالبقدونس وزي ما انتم شايفين حمام ده كداب ولا ايه ده حمام حقيقي على طول. وهو زي ما انتم شايفين واخد معايا شكل الحمام الكداب اهو ما شاء الله. شغل مطاعم ده ولا ايه. تسلم الايادي يا ام منا. اتفضلوا يا كل متابعيني ايه رايكم في الجمال ده. حطوا لي اللايك ما تنسوش تشيروا الفيديو مشاهدة كاملة. وانتظروني فيديوهات تانية كتير عند ام منا. مع الف سلامة. انتظروني.